السلام عليكم إخواني وأخواتي زوار ومتابعي قناة بالفاسبور، مرحبا بكم من جديد في حلقة جديدة وفيديو آخر. معنا خبرين مهمين في هذا الفيديو. الخبر الأول يتعلق بفوز المنتخب الوطني للتنس على نظيره الكوت ديفوار في منافسة كأس ديفيس. معنا خبر آخر حول فوز المنتخب الوطني للعدو الريفي بالبطولة العربية المقامة في مصر وبالضبط في القاهرة. إذا قبل الدخول في التفاصيل لا بأس أخي أختي الكريمة أن أذكركم بالاشتراك في قناة بالفاسبور، كذلك تفعيل الجرس حتى تتوصلوا بجديد فيديوهاتنا أول بأول فور نشرها. وما تنسوناش إخواني أخواتي من زر الإعجاب أو اللايك، هادشي كيساعدنا باش يعني يوصل الفيديو إلى عدد كبير من الناس، وكذلك كيحفزنا بالاستمرار أكثر وأكثر. إذا بلا ما نطول عليكم ندخلوا في التفاصيل إن شاء الله. إذا أول خبر معنا هو حقق المنتخب الوطني المغربي لرياضة التنس انتصار مهم في منافسة المجموعة العالمية الثانية لكأس ديفيس بعد الفوز على المنتخب الإيفواري بثلاث مباريات لصفر بالعاصمة الإيفوارية أبيجان. الفوز كان من نصيب المنتخب الوطني في الأسماء التالية: آدم منذر كان لاعب المقابلة الأولى ضد كوليبالي، واللاعب المغربي الثاني أو المباراة الثانية التي كان فيها المغربي إليوت بن شتريت ضد كواميني يوهان. والمقابلة الثالثة كانت مقابلة للزوجي بحيث شارك فيها كل من إليوت بن شتريت ويونس العلامي العروسي، وكذلك كانت عادت للمنتخب الوطني بالفوز. إذا كان المنتخب الوطني حقق فوز بثلاث مباريات لصفر. هذا بالنسبة للخبر الأول. بالنسبة للخبر الثاني، بحيث فاز المنتخب الوطني المغربي للعدو الريفي في البطولة العربية المقامة بمصر 2023 المقامة بالضبط بالقاهرة، بفوز المنتخب الوطني بمجموع ميداليات بمجموع 14 ميدالية، كان منها 6 ميداليات ذهبية وأربع فضيات وأربع برونزيات. المغرب كذلك تحصل على 4 ألقاب جماعية ولقبين فرديين. إذن هذا كل ما كان عندنا في هذا الفيديو. أتمنى أن نلقاكم في فرصة قادمة إن شاء الله. ما تنسونش بالاشتراك في القناة بالفاسبور، كذلك تفعيل الجرس حتى تتوصلوا بجديد الأخبار. ما تنسوناش إخواني أخواتي بالدعم بزر اللايك والإعجاب حتى تتوصلوا أو حتى الفيديو يرتقي ويوصل بزاف الناس إن شاء الله.